مساء الخير، عامله ايه؟ مساء النور. أخبارك؟ شرشر عامل ايه؟ شرشر؟ انت بتقولي لي يا شرشر؟ انا مش ينفع اكمل في العلاقه دي بتقول لي يا شرشر. انت شايفاني؟ لا لا لا، انا لازم اسيبك دلوقتي حالا. انت زعلان ليه؟ حته من قلبي بس. حته من ايه؟ من قلبي. حته من قلبك؟ يعني انا مش قلبك كله؟ يعني انا مش قلبك ده كله؟ انا مش ينفع اكمل معاكي، العلاقه دي لازم تنتهي دلوقتي حالا، مش هينفع. ايه ده؟ سجاير اللي انت بتدخني؟ يعني انت بتدخن وانا بشرب جهينه ميكس فراوله؟ انا مش ينفع اكمل في العلاقه دي، ما ينفعش اكمل مع واحده صدرها اقوى من صدري. شريف ما تتهربش من الموضوع. فين هدايا الفالنتين؟ احنا مش اتفقنا نجيب لي هدايا وتاكلني هوت دوج؟ هوت ايه؟ هوت دوج. هوت دوج؟ انت بتاكلي كلاب ساخنه؟ انت مش بشر بقى، انت بتاكلي كلاب بقى وقطط وبتاع زي بتوع الصين. انا ما يشرفنيش ان انا اكمل مع واحده بتاكل كلاب ساخنه، انا بحب الكلاب البارده. انا مش هينفع اكمل معاك، العلاقه دي تنتهي دلوقتي. وبعدين الفخاد دي انت خسيتي يعني؟ ايه ده؟ انت اتاخرت ليه؟ انا مستنيكي دقيقه على فكره. انا مش هينفع اكمل مع واحده بتتاخر برضه، انا عايز واحده بالظبط. كنت بلبس علشان كنت بستحمى. كنت بايه؟ كنت بلبس. معنى كده ان انت بتستحمى وانت جالعه؟ ده ايه قله الادب ده؟ انا ما يشر، انا استحاله اكمل مع واحده بتستحمى وهي جالعه، ده ايه ده؟ خلاص هتصونيني ازاي؟ خلاص انا اسفه عشان خاطري، المره الجايه استحمى وانا لابس. هتستحمى وانت لابسه؟ طب وانت يرضيك اكلم واحده عبيطه بتستحمى وهي لابسه؟ يعني انت يرضيك يتجال عليا بيكلم واحده مجنونه بتستحمى وهي لابسه؟ احنا لازم ننهي العلاقه دي دلوقتي، انا مش مرتاح نفسيا. لا لا لا، انت اتغيرتي. انا اتاخرت عشان كنت بحط بنزين في العربيه بتاعتي. في العربيه بتاعتك؟ انت بتعايرين ان انا فقير؟ انت قصدك ان انا فقير ومش معايا عربيه؟ لا خالص. لا انت قصدك ان انا فقير ومش لاقي اكل؟ خالص. لا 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 لا، استحاله اكمل مع واحده والله متكبره. خالص. عمري ما الفقر كان عيب. استنى انسى هقول اللي لك، بيننا، هقول مش لك. لا لا لا، استحاله. طيب. لا